ربوني امشي على البرزخ اتقرع الزرنيخ واتمرغ. بالنسبة للعالم الغربي معناتها اللي يحبوا يقولوا ايه خلاص بعد الثورة ولات تونس الكلها يجي هاي دينا مثال. لا لا ما تحملش مسؤوليات. انا ما نمثلش شعب ما نمثلش، انا نمثل حياتي. يجمل التسويق واتمرغ والجاهل بينسى واتمرغ. تونس في الليل كيف نخرج برا في الشارع مثلا نحس بشوية تحدي، ماناش نخرجوا للشارع باش نمشيو من ألف لباء. مرات نعملوا هكا نزقزقوا، يمكن برشا حاجات لازم نبعدوا عليها وكل شيء، خاطر نحبوا معناتها ريوسنا يكونوا معناتها خاليين من أي ظلم نجموا نعيشوه في الليل. فأنا بالنسبة لي أنا الليل هو كأنه سينما ولا كأنه فينيو، قاعة وين فما حاجة قاعدة تصير وتتبعها من أول لآخر وتفرح بها ولا تبكي منها. خاطر أنا عبد ياسر هايبر أكتف، وفي الصباح ما نجمش نخدم، ما نجمش نشوف، ما نجمش نحكي مع ناس، على خاطر برشا نشوف برشا ديتيلز، برشا حاجات قاعدة تصير وقت كي نبدا في النهار، كي نبدا برا في الشارع ولا حتى كيف نمشي أي مكان. تعجبني على الآخر لما أنا نكون المسؤولة على كيفاش الناس تتحرك، كيفاش الناس تخرج الفرحة ولا مش الفرحة ولا الانرجي هذيك، نكون أنا المسؤولة على كل ساوند سيستم بالكلوب ولا هذاك الكل يخدم في مخي وانا قاعدة نلعب في الموسيقى. فقوة أكيد يعني أنا بايلوت، ما كنحس روحي كان رائد هكا نسوق بالناس وهكا. نكتب موسيقى اللي متاعي معناتها اللي خرجته في الالبوم تاع خنار ولا اللي من بعد اللي باش نخرجه، وين نجم نعطي فكره على انا من وين جغرافيا واجتماعيا. معناتها اسمي دينا عبد الواحد، تونسيه، كنت عايشه في قطر. شنو اللي ما لقيتوش في قطر ولقيته في تونس؟ بعد ما هاجرت لاوروبا حسيت روحي ألين مرة أخرى، خاطر في قطر كنت ألين، كي جيت لتونس ألين، كي مشيت لفرنسا ألين، وتوا في إنترنت ألين زاد نورمال. ناديتك حبا سنة وتعشيرة، سافرت فرنسا من دون تأشيرة. أهديتك حبا سنة وتعشيرة، صباح حبيبي. الناس العرب جوستومون معناتها في العالم العربي كي يجيو يسمعوك وكل شيء
يعملوا جو اكثر على الكلمات ولا فهمت. اي هذيك عليه جوستومون. انا اون فيت انا حسيت روحي كاني مش مرحبا شويه معناها فهمت دون لو سونس في تونس دون لو سونس او الموسيقى نتاعي مازالت مهبوله خاطر قبل نتذكر كان كانوا يسموني المهبوله ولا المقلوبه كوا تشوا دونك مازالت دينا عندها عالم وحدها. هو معناتها انا يظهر لي معناتها موجود. انت مقرره اللي انت تعمل في موسيقى تجريبيه معناتها اصلا تعرف اللي كنت تسميها كان تسمي ديجا موسيقى تجريبيه كنت تعرف اللي هي خارجه على القالب جوستومون مش واللي مش تعجب برشا عباد معناتها. عندك الحق سي فغي نجم في 30 سنه تولي هي الموسيقى السائده في نمط ما. هلو طوكيو. انت تعرف لي جورناليست الصحفيين البرا يقولوا لي شنو يقولوا لي كي يسالوني على سؤال نتاع علاش مش في تونس صار السكسي هذا ديما لصقوا شويه اسلام شويه ذكوريه وشويه ما نعرف شنو. انا ما ظهرليش حتى انا قاعده نقول لهم الكلنا في مع بعضنا فرد بلاصه ما تغير لك انت ستارز. عندنا سوسيتي مسكره شويه على العكس معناتها نحس اللي يمكن هذاك هو اللي يزيد يمضي الكرياتيفيتي نتاعنا والديسكور نتاعنا في الموسيقى ولا في الآغ ولا في السينما. اذا الى متى من جينيراسيون الجينيراسيون قبل اللي يحب يعمل موسيقى بالرسم حياته لازم يخرج.